السلام عليكم، مرحبا بكم، صحة فطوركم. اليوم جبت لكم وصفة تحلية les fraises بزاف بنينة، تقدروا ديروها في العرضات والسهرات الرمضانية وزيد صحية. لهاد الوصفة فرقت زوج بيضات، الصفار وحده والبياض وحده. هذاك الصفار زدت له مغرفة ونص عسل حر، شوية فانيلا، وضربتهم مليح بال pétrin. اللي ما عندهاش pétrin دير بال batteur. ومن جهة كنت هذاك درت هذاك البياض يطلع. هذاك الصفار اللي طلعته زدت عليه 3 مغارف كبار لوز مرحي، شوية خميره كيميائية، حركتهم مليح. نحرك من الفوق للتحت، وزدت عليهم ملعقة كبيرة جوز الهند يعني noix de coco. بعد ما طلع لي هذاك البياض خلطته مع هذيك الخليط الاول كما قلت لكم من الفوق للتحت باش ما تخسر لكمش العجينة تاعكم. هنايا درته في سنيوه في ورق الطهي، وكنت شعلت الفرن يسخن مليح. نديرها قيس 10 دقائق حتى 12 دقيقة على درجه 180. ما لازمش تعطل في الفرن باش تجيكم خفيفة، والفرن لازم يكون سخون بزاف. قسمه درت هذيك la génoise طيب، درت les fraises، حكمت 4 حبات تاع les fraises قطعتهم صغار، زدت عليهم سكر ستيفيا، سكر صحي، ملعقة ونصف مع كاس الا ربع ماء. درتهم فوق الفرن يتغلاو، كي بدا يغلي نقص للفرن، نحسب 15 دقيقة ونطفي عليه. هايلك هذيك la génoise بعد ما طابت درتها في طاشونه تكون مشمخه شوية، وهذاك ال coulis تاع les fraises واجد. نفصل هذاك ال sirop نديرو في كاس، وهذاك les fraises نديرو بال mixeur يعني نميكسيه. بعدها تحصلت على هاد النتيجة يعني ال fraises مع ال sirop تاع les fraises. ومن جهة حكمت الماسكاربون، حكمت la boîte تاع 200 غرام، نقصت منها الربع يعني قسمتها على 4، خليت 1 و3 درتهم، يعني درت 150 غرام ماسكاربون مع ملعقة كبيرة معمره مليح عسل حر. ضربتها بال pétrin حتى تحصلت على كريمة. ومن جهة كنت حكمت ربع كاس كريمة سائله مع شوية فانيلا، وحركتهم طلعتهم يعني بال pétrin، وزدت عليهم ملعقة كبيرة noix de coco، وخلطت الكريمة الاولى مع الكريمة الثانية. اللي ما عندهاش الكريمة السائلة تقدر دير الماسكاربون وحده، بصح تدير noix de coco مع الفانيلا. وتاني اللي تحب الحلاوة مليح تقدر تزيد العسل. هكا انا عندي جات سوا. نمر لمرحلة يعني المونتاج. درت في كؤوس صغار هذيك la génoise قطعتها الى قطع صغيرة، شربتهم بهذاك ال sirop تاع les fraises، وكنت قطعت les fraises الى قطع صغيرة. درت الطبقة الثانية، والطبقة الثالثة درت la crème. بعد ما عمرتهم كامل سقمته هكا ب la spatule، تقدروا ديروها بالمغرفه اللي ما عندهاش. والتزيين، انا التزيين درت زوج ب noix de coco وزوج بهذاك les fraises اللي كنت ميكسيتو معكم. ومن الفوق زينت بشوية تاع الفراوله. هاي ليك النتيجة النهائية، خرجت روعه شابه présentable وبزاف بنينه. ننصحكم تجربوها وتقدموها في السهرات الرمضانية، وزيد تحلية صحية وتجي تذوب في الفم. دوك اللي وصلت لختام الفيديو نقول لكم شكرا على المتابعة، ما تبخلونيش ب j'aime و commentaire باه تشجعوني، واشتركوا في القناة وضغطوا على زر subscribe ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. صحة سحوركم.